اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة. هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير.
اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل ساعة، هون علي كل صعب ويسر علي كل عسير.